طبعًا زي ما بنشوف أي حد بيعمل القرص بتحتاج معانا زبادي وتحتاج معانا لبن رايب بحيث تطلع معانا هشة وزي القطن. أنا هنا هاقول لكم إزاي نعمل اللبن الرايب في 5 دقايق، مش هنحتاج معانا لا زبادي ولا لبن رايب ولا زبدة ولا سمنة ولا أي حاجة من كده. هاعملها لكم وصفة اقتصادية وفي نفس الوقت يبقى زيها زي الوصفات اللي بيتحط عليها زبادي ولبن رايب. وشايفين الطراوة بتاعتها عاملة إزاي؟ ما شاء الله تحفة وعاملة زي القطن، والسوا بتاعها حاجة محترمة خالص. هنا هاقول لكم إزاي نروّب الحليب بتاعنا أو اللبن بتاعنا في 5 دقايق وإحنا شغالين. ده الحليب بتاعنا أهو مش رايب خالص ومش في أي روبان. إحنا هنا هنحط عليه حوالي معلقة ونص بس من الخل، وهنسيبه 5 دقايق. لو ما رابش معانا هنحطه في حلة ونحطه على النار يا دوبك يدفى بالضبط كده ونسيبه، نيجي نقلب فيه هنلاقيه راب معانا زي بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. وهنا طبعًا بعد ما كان الحليب بتاعنا عادي دلوقتي بقى رايب، هنبدأ نحط عليه 120 جرام من المَيّة الدافية. هو الوصفة بتاعتنا كلّها بتحتاج معانا 200 مِللي من الحليب الدافي وعليهم 120 مِللي من المَيّة الدافية، وهنحتاج عليهم معلقتين من السكر، وهنحتاج عليهم رشة من الفانيليا وباكو خميرة، وده كلّه هنقلّبه مع بعضه كويس. اللي حابب يحط رشة ملح ممكن يحط رشة ملح، واللي مش حابب، أنا بالنسبة لي أنا مش عايز أحط ملح لأنها قُرَص المفروض إن هي قُرَص قرفة وسكر، مش حابب أحط ملح خلاص ما لهاش لازمة. ولو رشة صغيرة برضك والله كويسة مش وحشة ولا حاجة. هنقلب ده كله مع بعضه كويس، ولكن ده مش كمية الدقيق كلها، كمية الدقيق كلها هتبقى حوالي 500 جرام بالضبط. فأنا باحط كمية وأقلبها وبعد كده أكمل بقية الكمية بحيث إن أنا أعرف أقلب في الطبق بتاعي، لأن الطبق بتاعي صغير شوية. وبعد كده عشان أقلبها كويس هاخدها معايا على سطح المكتب أكمل فيها تقليب. هنا هادّي لها بس تقليبة بسيطة كده أو بمعنى أصح عجنة بسيطة، بحيث تتعجن معايا كويس وتبقى خدت حقها في العجن. هنا أدّي لها زي ما أنتم شايفين كده، أجيبها وأخبط فيها واحدة واحدة كده بحيث تتعجن معايا كويس. بعد كده أرش لها رشة زيت من فوق ورشة من تحت، وأعجنها عجنة بسيطة بحيث إن أنا أدخّل الزيت بس فيها من جوّه كده. وبعد كده هادّي لها رشة زيت برضك من فوق ورشة من تحت وأسيبها تخمر براحتها. هنا طبعًا هادّي لها استريتش أو أغطّيها بفوطة وأسيبها لغاية لمّا تخمر معايا وبعد كده هاشتغل فيها. هنا طبعًا غطّيتها وبعد ما تخمر هاشتغل فيها. هنا طبعًا كانت خمرت وأنا اتّكيت عليها قبل ما أفتح الفيديو، ما أخدتش بالي فاتّكيت عليها ونسيت. طبعًا هي كانت خمرت كويس يعني. هنا هابدأ أطلّعها من الطبق وأبدأ أقرصها. وهنا عشان نطلّع معانا القرص بتاعتنا طرية، أهم حاجة تركّزوا في القصة دي أو أي حاجة أنتم حابين تعملوها وتطلع معاكم طرية، أهم حاجة تاخد حقها في كام حاجة. العجينة تخمر في الأول وبعد كده أقرّصها وأسيبها تخمر. طب تخمر قد إيه؟ تخمر لها مثلًا نُص ساعة، يعني تسيبها ترتاح مثلًا نُص ساعة بعد ما أقرّصها. وبعد كده أقرّص القرص بتاعتي أو بمعنى أصح هافرد القرص بتاعتي، وبعد ما أفرد القرص بتاعتي أسيبها كمان ترتاح نُص ساعة. هتطلع معانا طريقة كويسة، ما دام في زبادي أو لبن رايب مع اللي أنا باقول لكم عليه خلاص هي كده هتطلع معانا كويسة. شايفين لمّا ريّحناها نُص ساعة العجينة التقريص بتاعي كله لمس بعضه، بمعنى أصح الكور بتاعتي كبرت، الحجم بتاعها اتضاعف. هنا هاحتاج معايا سمسم، لو يكن كوباية من السمسم. طبعًا أنا مش هاحتاجها كلها ولكن بحيث إن أنا أشتغل وأما أخلّص شغل بعد كده أركنها على جنب. وهاحتاج معايا مَيّة، وهاحتاج معايا ده سكر، نُص كوباية من السكر. نُص كوباية من السكر هاحتاج عليها قرفة، هاحط عليها معلقتين من القرفة صغيرين. هاقلب ده كله مع بعضه كويس، القرفة مع السكر. واحاول بقدر الإمكان أحط مثلًا نُص معلقة أو معلقة صغيرة من القرفة بالسكر في كل تقريصة باعملها أو في كل قرصة باعملها. هنا هاجيب طاسة كبيرة وأدهنها بالزيت، دي طاسة حجم كبير، أدهنها دهنة زيت كويسة، وأبدأ أحط معلقة صغيرة من القرفة وأقفّلها بالطريقة ديّة. أهم حاجة تقفّل معايا كويس. وبعد ما أقفّلها هاحاول إن أنا أحطها. في ناس بتقوم جاية حاطّاها وفي الأول تقوم جاية فرداها، فأنا يعني إيه، بحيث إن أنا أسهّل على نفسي هانزّلها في المَيّة كده وبعد كده أنزّلها في السمسم، وبعد كده أقوم جاي قالبها وحاططها في الطاسة بتاعتي وأسيبها. على بال ما أخلّص كده شوية وممكن وأرجع لها تكون هي ريّحت سِنّة بس صغيّرة كده. يعني هو الأفضل إن أنا إيه، ما اتّكاش عليها دلوقتي، في اللي بيعملها ويتّك عليها زي ما أنتم شُفتوا كده، يتّك عليهم كلّهم. وممكن الحل الأفضل والأحسن إن أنا مثلًا أعملها وبعد ما أعملها أسيبها زي ما هي متقرّصة كده، على بال ما أرجع لها تاني هالاقيها ريّحت شوية، هاجي أتّك على القرصة نفسها هتلاقي إيه، تتفرد معايا بكل سهولة.
زي ما انتم شايفين كده كل تقريصة أقوم جاي حاطط فيها معلقة من القرفة بالسكر اللي هي معلقة صغيرة مش كبيرة، وأقوم جاي حاططها بنفس التقريصة بتاعتها زي ما هي كده، على بال ما أخلص وأجي أفرد في ثانية هتتفرد معايا، تبقى سهلة جدًا وتتفرد معايا من غير أي تعب خالص. لكن لما أكون لسه عاملها تبقى إيه محتاجة ترتاح شوية عشان بحيث إن أنا أعرف أفردها. طبعًا هنا إحنا مش هندهنها أي حاجة خالص، طبعًا الفرن أهم حاجة يكون الفرن بتاعنا والع مسبقًا قبلها مثلًا ب10 دقايق، هادخّلها الفرن وأطلّعها أسويها من تحت لغاية لمّا يبقى السوا بتاعها مضبوط، وبعد كده هنطلّعها من الفرن بعد ما تستوي نشوف الطراوة بتاعتها عاملة إزاي. هنا هتحتاج معايا طبعًا قبل ما أدخّلها الفرن ربع ساعة الفرن يسخن، وفي نفس الوقت تكون هي ارتاحت كمان شوية.